رمضان كريم. بالنسبة للمرأة الحامل خلال الشهر الفضيل، أول شي ما فيها تكون عم بتصوم دون استشارة طبية، وإن كانت عايزة تكون عم بتقطع supplements وصف لها إياهم الحكيم خصوصي لنمو الحبل ونمو البيبي من مالتي فيتامينز من حديد وغيره، فضروري تكون عم تاخدهم. واهم شيء تنتبه على الاكل الصح، على نوعيه الاكل اللي عم بتفوتها، ومثل ما بنعرف انه كمان من اكلها ونوعيه اكلها بيكون عم يتغذى البيبي، فبدها تنتبه وبدها تنتبه اكثر واكثر واكثر على شرب المي، وبدها تاخد كميه المي المناسبه، لانه اكيد اول مصدر للمعادن هو المي، فانتبهوا منيح.